ادعوا لي بس اطلع من هذا المكان سليم. ثاني افضل مطعم في امريكا كلياتها. الاشياء بتقعد يوم، بتقعد 12 ساعه على اقل تقدير. حجم قطعه البريسكت قديش ما شاء. يا بي الريحه، يا بي الريحه، قاعد بتنزل دموعه من الدخنه اللي طالعه من السموكر عشان يغطيها. يا اخواننا ردوا علي، دخيلكم هذا ايش؟ طلع المنظر، معركه من الطراوه، مهرجان من النكهات. اهلا وسهلا فيكم من وين ما كنتوا، اهم شيء تكونوا جوعانين. وبعدين معي يا اخواننا، وبعدين مع مخي الخربان هذا في كل موسم بنعمله في البرنامج لازم نعمل مصيبه. من الموسم الاول كنت اتصور في لندن ناكل ستيك في لندن، لا نطلع على اسكتلندا سفر عشان ناكل ستيك في موطنه الاصلي. في الموسم الثاني في السعوديه كنت بصور في جده، اسلخ مشوار 7 ساعات رايح جاي على جنوب السعوديه عشان ناكل الحنيذ في موطنه الاصلي. في الموسم الثالث موسم تركيا كنت بصور في مدينه اضنا في جنوب تركيا، فيديو على الواتساب وصلني لشيف بيعمل سمك بطريقه رهيبه، خط اول طياره واطلع على طرابزون عشان ناكل عنده. الموسم الرابع حتى رايح على عمان فقط عشان موضوع الشواء العماني. خلصنا الشواء العماني، الشباب قاعدين بيحكوا معي بيحكوا لي عن طريقة عمل المطبي في صلالة. خذ أول طيارة ثاني يوم الصبح وروح على صلالة عشان ناكل المطبي على الحصى. وهنا أمريكا ونفس المخ الخربان لساته شغال. كنت في شيكاغو، المفروض أني أروح على كاليفورنيا بس لا ما بقدر. طلعت من شيكاغو على جنوب أمريكا، ولما نحكي جنوب أمريكا قريب على تكساس إيش بنحكي؟ لحمة. أنا حالياً في ولاية أريزونا في مدينة فينيكس تحديداً قريب على تكساس. ولما نحكي قريب على تكساس بدنا ناكل تكساس ستايل باربيكيو في مطعم اسمه ليتل ميس باربيكيو. مين هذا الليتل ميس باربيكيو اللي جايبني من آخر الدنيا لهون بس عشانه؟ المطعم هذا مصنف في بعض الأماكن السنة الماضية ثاني أفضل مطعم في أمريكا كلياتها. هسا لما نحكي مطعم بهاي القوة بهذا الجبروت بهاي السمعة الناس حتفكر إنه أوف مطعم كبير وراقي وفي أقوى مكان في الدنيا. تعالوا شوفوا. وصلنا ليتل ميس باربيكيو. هسه مبدئيا بتحس حالك داخل على كراج سيارات، ابدا مش منظر مطعم، خصوصا انك انت جاي ومتوقع انك تاكل اقوى لحمه في العالم. طبعا على الاقل يكون هيك مطعم طبيعي، لا لكن معلش ايش تعلمنا من كل هاللفلفه ومن كل هالسفر؟ اذكى اكل في العالم بتلاقي في هيك اماكن. على فكرة أنا جاي هون الساعة 9 الصبح، قبل بساعتين مما المطعم يفتح. المطعم بيفتح الساعة 11. أعطوني ورقة اللي هو الدور تبعي، رقمي 5 في الدور. يعني لسه في ناس مجانين أكثر مني جايين قبل ما المطعم يفتح بأكثر من ساعتين عشان يلحقوا الدور تبعهم. الناس بتيجي هون بتاخذ رقم، تقعد تستنى تستريح تقرأ شغلة عبين ما المطعم يفتح. خلينا نشوف طريقة عملهم للمشاوي. بس لحظة خلينا نكون متفقين بالبداية على شغلة. المشاوي هون في أمريكا أو خصوصا تكساس ستايل باربيكيو هي طريقة مختلفة تماما عن المتعارف عليها في العالم كلياته، بالأخص في الوطن العربي اللي هي مشاوي فحم أو حطب بتحط عليها لحمة خلص الموضوع. لا هون في شوي عن طريق السموكينج اللي هو عن طريق التدخين. كيف هاي العملية بتصير عن طريق مكاين زي هاي المكاين الكبيرة اللي هون اللي هي بسموها سموكرز. هاي الماكينة هي فكرتها انها تحرق الحطب في جهة ما بيوصل للحمة إلا الدخنة تبعته. فإحنا قاعدين بنحكي عن اللحمة قاعدة بتنشوي عن طريق الدخان، هو هذا السموكينج. لما نحكي عن السموكينج نحكي عن شغلتين رئيسيات. أول شغلة هو إنه السموك هذه الدخنة شو ما توصل حرارتها ما بتوصل درجة حرارة كثير عالية، فمعناتها عندنا سلو كوكينج يعني الطبخ على مهل، والأشياء بتقعد يوم، بتقعد 12 ساعة على أقل تقدير. ثاني شغلة كثير مهمة لما تحكي سموكينج وبتحكي حطب، بتحكي عن إنه النكهة تبعت الحطب تتغلغل جوا اللحمة لمدة طويلة، بتضل الحطب قاعد بيطلع دخان، والدخان هذا بيجي على اللحمة عشان يطبخها. Hello. What's up? Yeah, he's standing up. قاعد بتنزل دموعه من الدخنة اللي طالعة من السموكر عشان يغطيها. The sacrifice for meat, bro. Yes, sir. Yeah, for you. Well done. Yes, Thank you. وكالعادة لازم يكون في أنواع حطب معينة بيستخدموها في الشوي تبعهم، مش أي حطبة ارميها في النار وخلص خلص الموضوع. بيستخدموا هنا نوعين حطب. النوع الأول اللي هو الوايت أوك، حطب
برضه ممكن نحكي غالي شوي، لكن ميزته انه في طاقه كثير، يعني بيستحمل مده طويله كثير. واحنا حكينا عن السلو كوكينج هنا، فلازم يكون في حطب ما بطفي بسرعه. الحطب الثاني هو اللي بعطي النكهه الرهيبه، هو من شجره البيكان. البيكان اللي هو مكسرات بتشبه الجوز، ما بعرف لها اسم بالعربي ولا لا، لكن الريحه اللي بتطلع من حطب البيكان هي الريحه اللي بدهم اياها توصل للحمه وتنكه اللحمه فيها. شوف لما توصل انت لمرحله من انك انت تختار نبته معينه بدك تشوي فيها عشان تطلع نكهه معينه في اللحمه اللي انت بدك تاكلها. انت لما توصل لهيك مرحله فانت قادر انك تجيب واحد، ومش بس واحد، كثير ناس قاعده بتستنى لساعات عشان تاكل اللحمه عندك. شغلتين رئيسيات بيعتمدوا عليهم في الشوي في هاي المناطق، اللي هي البريسكت والبيف ريبس. طبعا كلياته لحم بقري، ما في لحم خرفان. البريسكت بداية هي قطعة من البقرة، بتكون اتوقع من تحت الراس، يعني من الرقبة الى وصولا للبطن، قطعة يابسة مش سهل انها تنطبخ باي طريقة، فعشان هيك بيطبخوها بطريقة السموكينج اللي هي بالتدخين، اللي هو المدة الطويلة عشان تطلع طرية. اول شغلة طبعا اللحم بتتبل، اشياء بسيطة، ملح وفلفل اسود وبهاراتهم الخاصة. هاف واي تقريبا في نص الموعد تبع الاستوى تبعها بيفتحوا عليها وبغطوها. ليش بغطوها؟ عشان ما تنشف. هاي هي البريسكت اللي بحكي عنها. شوف حجم قطعه البريسكت قديش، ما شاء. يا بي الريحه، يا بي الريحه، يا بي الريحه، نفسي اقعد واتربع جوا مع اللحمه. ثاني شغله رئيسيه هنا في موضوع الشوي عندهم هي البيف ريبز، اللي هي اضلاع البقره او اضلاع الجاموس. صراحه هاي الشغله اللي جايباني على هذا المكان خصوصا، معروف عنه البيف ريبز اللي عندهم شيء من عالم ثاني، تعتبر واحده من اقوى البيف ريبز اللي في العالم كلياته. قبل ما نطلع من هون بس بدي احكي لكم شغله حلوه. شايفين هاي اللحمه اللي قاعد تنشوي؟ هاي لبكره، يعني اللحمه اللي قاعد الواحد بيجي بيلاقي لحمه بتنشوي، لا هاي مش لإلك، هاي لبكره بتاكلها ثاني يوم. اللحمه تبعتنا انشوت وخلصت ورح ناكلها بعد شوي. قديش اللي في حالتي المفروض يكون مبسوط؟ والله مش مبسوط، والله بدي اعيط. لو علي لذرفت دموعي فوق اللحم اللي هون. طبعا وقفنا طابور طويل، يعني الطابور طويل لدرجه انه بوزعوا اكل على الناس، لانه حرام شرعا انك توقف وتشم الريحه وما تاكل. انا فلتت على المنيو اللي عندهم، فلتت. هم ما عندهم مش كثير اشياء، بس انا قاعد بقول له بالاوزان حط، بيقطع لي شغله عشان يحط لي نصها، بقول له لا والله ما تقسمها نصين، والله غير اخذها كلياتها. الاشياء اللي طلبتها هون اشياء بسيطه، هم شغلتين. هذا الوحش، هذا الاشي اللي ايش هذا يا اخواننا؟ يا اخواننا احكوا معي، يا اخواننا ردوا علي، دخيلكم هذا ايش؟ ادعوا لي بس اطلع من هذا المكان سليم، هذا كل اللي بدي اياه منكم. وبعدين عندنا هون البريسكت، عندنا الفاتي بريسكت هاي، وعندي بريسكت ساندويتش، وعندي تشوبت بريسكت اللي هي البريسكت اللي بتكون منسله. بايش نبدا؟ والله ماني عارف ايش نبدا بالتشوبت بريسكت؟ لا نبدا بالبريسكت هاي. طلع شو هاد؟ شو هاد؟ شوف اللحمه كيف من جوا. طلع. والقطعه اللي ماسكاها هاي من فوق اللي هي قطعه الفات هاي، والتحميص اللي عليها هذا البهارات لما تحمصت من الدخنه. طيب خلي البريسكت الحين على جنب، نمسك الجريندايزر هذا. الجريندايزر هذا هو اللي مسفرني وموصلني لهذا المكان، هذا الجريندايزر. يا اخوانا والله معقول، والله ما هاين علي اكلها، اقسم بالله نفسي احضنها. شوف الالوان كيف هيك، الفات هذا اللي حوالين العظمه، بعدين تدرج الالوان لحد ما توصل للكراست هاي اللي فوق، اللي هي كانت البهارات اللي متحمصه. خلاص والله ماني حاكي كلمه زياده. وهي كيف تتاكل بلا شوكه بلا سكينه، هاي تتاكل هيك. هاي بدها جونجر ياكلها. لا بتمزحوا، لا بربكم قولوا لي انكم بتمزحوا، لا بالله تحكوا لي انكم بتمزحوا، والا والله بنقل بسكن ورا هذا المكان الحين. يعني في اللحمه، في عالم اللحمه في شغلتين، في طراوه وفي نكهات. لما تحط لي الاثنين مع بعض انا ما بستحملش انا هذا الكلام. مش اي نكهات ومش اي طراوه ربز كبيره، نكهات السموك اللي عليها، البهارات اللي عليها، نكهه الحطب. فعلا بتحس انه هاي شغله ضلت في الحطب كثير، وبتحس انه الحطب اللي فيها ما كانش اي حطب، وبتحس انه انت لما تاكلها بتبطل نفس البني ادم اللي كنت قبل ما تاكلها. خلاص خلونا ناكل وانا ساكت، انا مش عارف ايش قاعد بخبص. يؤسفني انت هتخطب؟
لا ربزه بعد اليوم، لا والله لا ربزه بعد اليوم. ذكريني كنت بحكي الالوان كيف لما تاكل بتحس بهاي الالوان بس على نكهه. يعني تخيل انت لون ابيض ايش نكهته، اللون الاحمر ايش نكهته، اللون الاسود ايش نكهته. شوف الوان حتى البريسكت كيف الالوان اللي فيها. وعلى فكره البريسكت بشوها بيكون فيها سكر من برا، هذا اعتقد سكر بني. فانت قاعد بتاكل حلاوه مع حطب مع ملح. طعمه الملح طيبه كمان، قويه شوي لكنها طيبه، لانه برضه هو الملح نفسه بيكون سموكت قبل ما يحطوه، وبيجي عليه سموك مره ثانيه غابه من الدخان. انت قاعد بتاكل في تمك معركه من الطراوه، مهرجان من النكهات. طيب الحين يجي للبرجر. برجر ايش؟ اكيد مش برجر لحمه عاديه، برجر من لحمه البريسكت. يعني هاي قطع البريسكت نفسها مقطعه ومحطوطه في خبزه بريوش ومسكره. في اي شيء ثاني لا. احنا يعني ممكن بس هيك عشان الحلال والحرام نحط عليها شويه بيكلز. حرام حرام اللي قاعد بصير، حرام. نرجع للبريسكت، تشوبت بريسكت. حلاوه تشوبت بريسكت هاي بدنا ناخذ من البريسكت نفسها هيك ونغمسها بالجبنه ورقصنا يا جدع. نحكي بس شوي عن البريسكت وليش انا كثير بحب البريسكت، وليش هاي البريسكت باي فار بدون مقارنه اطيب بريسكت اكلها في حياتي. البريسكت هي قطعه كثير فيها فات، يعني شايفين لما تشوفوا قطعه هيك متماسكه بهاي الطريقه فهي كثير فيها دهون، عشان هيك حلاوه طبخها وتقريبا الطريقه الوحيده لطبخها السلو كوكينج، واحلى طريقه لطبخها هي عن طريق الدخان. فلما تنطبخ على السموك لفتره طويله السموك بدخل جواها، تيجي قدامك القطعه بتتقطع، فانت قاعد بتشوف هيك زي الشبكه قدامك، شبكه من اللحمه اللي تشابك بينها هي قطع الفات. عشان هيك بتحطها في تمك بتحس بإشي كتير غريب، بتحس انه طعم نكهة لحمة إشي مختلف. هذه البريسكت، هاي القطعة اللي كانت هون، كيف انا حطلع من هون وحلف ظهري واعطي المكان ظهري واغادر هاي المنطقة وانا عارف حالي ما حاكل من هاي بعد اليوم؟ انا ما بعرف، عن جد مش عارف اوصف طعمها، عن جد مش عارف شو احكي. رجعت انفعلت. بريك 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 بريك. انا مش جاهز نفسيا اني ارجع اتكلم مرة ثانية. بريك، ومش عارف اذا حنحلي ولا لا في اخر الحلقة، لانه هاي الطعمة ما بدي اياها تروح من تمي، بدي اياها تضل الابد جوا تمي. A few minutes later. بلا بريك بلا بطيخ، والواحد جاي هون عشان ياخذ بريك. بعدين انا ليش كنت بدي اخذ بريك؟ عشان بديش طعمة الحطب تطلع من تمي. الحل بسيط وسهل، بايز معمولة في السموكرز على نفس الحطب. يعني هون عندي تنتين بايز. اول الباي اللي هي هاي الفطيرة او الشطيرة مش عارف ايش يسموها، فهاي البيكن باي فيها بيكن وفيها اشياء ثانية مخبوزة في السموكر نفسها من الحطب تبع نفس النبتة هاي اللي هو نبتة البيكان. يا اخي شوف الابداع يا اخي، والله العظيم مبدعين، كل شيء مبدعين فيه. حتى طرقهم بتشوفهم قاعدين بقيسوا كل شيء تبعت هاي المقياس الحراره تبع اللحمه، كل شيء بتاكدوا منه على حذافيره. ثاني وحده هنا عندنا اللي هي البامكن باي، اللي هي من الباي تبعت اليقطين والنوتيلا. غلطان يلي فكرت انه النوتيلا هي شويه نوتيلا فوق، لا يا حبايبي، النوتيلا بتيجي من تحت وبعدين طبقه اليقطين هذا اللي زي المعجون اليقطين وبعدين النوتيلا من فوق. واو، بلا نوتيلا بلا كلام فاضي. هاي اسمها باي، هذه اسمها باي. بتجنن بتجنن بتجنن. العجينه كثير طيبه، الحشوه اللي من جوا هاي كثير طيبه. بعدين بيجي السموكر البخور تبع القعده. ما شاء الله عليهم ما شاء الله عليهم ما شاء الله عليهم. والله شكرا، والله بدي اختم الحلقه هون وخلص وناكل الباي هاي بسلام وخلصت الحلقه. وفي كتير دروس مستفاده من هاي الحلقه، كتير كتير كتير. اهمها انه السفر لاجل اللحمه هو اجمل انواع السفر في الحياه. شكرا كتير، خلصت الحلقه. نشوفكم في حلقه جديده، مكان جديد واكل جديد. سلام.